السلام عليكم ليكي، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا لاباس، ان شاء الله تكونوا بيان. دونك اليوم جيتكم هاد لا فيديو باش نقول لكم الاسئله هذيك اللي راهي تتكرر والاسئله اللي راهي تتعاود بزاف واللي زيلاف يطرحوها او بوان تاع تقول هاد الليله باللي راهو يعاود في نفس السؤال كشغل يلقاه في سوجي بعيب بصيغه ويلقاه في سوجي واحد اخر في صيغه وتتلفلو ابري يبدا يبوزي في لي كيسيون. و ديجا كنت حطيت فيديو قلت لكم باللي بوزيو السؤال اللي مقلقك واللي راه محيرك ولا راه فريمون محيرك بزاف و il te dérange maximum تطرحوا في لي كومونتير. دونك قريت هذوك لي كومونتير و بوبليتها في انستغرام بروفودا، في يوتيوب بروفودا، فيسبوك لي زاتاوا، قريت كاع الاسئله وقلت لكم حنجاوب كاع عليها. دونك شفت هذوك الاسئله كاع ليكيب يتقسموا على 4 اجزاء، وكل سؤال يتعاود، يعني كل سؤال اللي لا بيعاودوا بطريقه واحده اخرى باسكو لقاه في سوجي هكاك لقاه في سوجي هكاك. الوغ الصح كاع راه في مواضيع تاع الباك اوفيسيال باسكو هما اللي نهضروا عليهم. لي سوجي تاع اللي يديروهم لي بروف اللي يديروهم ديليتي واحد اخرين ماشي حيكونوا كيما موضوع تاع باك جوغ موجه الى ديستيني لي 48 ولايه. داكور دونك شاك بروف وكيفاش يدير سوجي وبصح الهضره كاع راهي في المواضيع تاع الباك اوفيسيال. داكور ليكي دونك حبيت نفهم لكم هاد العفسه، حبيت نقول لكم بلي فوالا لازم اليوم انا ريبوندي لكم على كل الاسئله. قلت لكم قسمتها لكم على 4 بارتي. لا بروميير بارتي وشنو هي ليكيب؟ لا بروميير بارتي اللي هي تو سامبلومون نمبر 1 الاولانيه هي وشنو 1 عندكم تهضر على لوتور. تقولوا لي لوتور مادام وشنو هو، واش معناتها اوتور، كاسكو سا فيدير اوتور، حاضر ابسون بريزون سوبجيكتيفيتي اوبجيكتيفيتي. اسئله تتكرر بزاف على لوتور ما راكمش اكو حاسين بلي ما راكمش فاهمينها، الوغ راكم فاهمينها برك الصيغه تاع السؤال اللي تتلفلكم فيها. هذه العفسه الاولى. دوزيام الاسئله اللي مشتقات يعني اللي تبع لهاد اللي حنقولها لكم باينه اللي هو لو تكست هيستوريك ومشتقاته. داكور لو تكست هيستوريك محسوب بالنص التاريخي، واش فيه واش ما فيش. توجور مادام اسكو راهو تيموان، اسكو ما كيفاش نعرف بلي تكست هيستوريك، اسكو يجيني صعيب ما يجيني صعيب. دونك دي كيسيون لي فريمون ليكيب تقدروا تجاوبوها بلا ما فريمون تعاودوا تكرروا الاسئله بطريقات حتى تحس انت تولي تشك في روحك الوغ كنت تعرف الجواب. لا ريبونس لا ريبونس اللي قدامك. داكور troisième partie لي دابري الاسئله اللي طرحتوهم ولا اللي ما راكمش فاهمينهم. troisième partie وشنو هي؟ لا troisième partie سي تانيك لو تكست ارغومونتاتيف. اوكي لو تكست ارغومونتاتيف اللي هو النص الجدلي. كاين بزاف دي زيلاف حابين يتعرفوا كثر على هذا المجال، كاين اللي ما داروهمش، كاين اللي داروهم، سا ديبون كل ايلاف وين يقراو، كل ايلاف وكيفاش يقراه ولا وين قراه ولا حتى كاين اللي ما قراوهش. كاتريام بوين اللي هو لا برودكسيون ايكريت، الوضعيه الادماجيه. مادام انا عنديش ليكسيك، مادام كيفاش ندير وضعيه، وشنو هي المنهجيه، وشنو هي الطريقه، انا دونك هاد لي كيسيون كاع قسمتهم. قلت لكم لي طرحتوهم اللي في لي كومونتير، طرحتهم لي في لاباج انستغرام بروفودا، في لاشين يوتيوب بروفودا، في لاباج فيسبوك لي زاتاوا، جمعتهم وقسمتهم لكم على 4 هكذا باش نكونوا اليس في الخدمه تاعنا ماشي نروشوا في الظلمه. داكا دونك لوتور وجمعته. حنا اليوم واش حنديروا ان شاء الله باذن الله حنبازيو على هاد لوتور نفهموه بيان، حنبازيو تانيك على لو تكست هيستوريك، واذا كنا شاطرين نزيدو نكملوا لو تكست ارغومونتاتيف لا برودكسيون ايكريت. باسكو علاش ليكيب هادو كاع ايتيك درتهم في لي فيديو مشروحين بالتفصيل في لاشين يوتيوب بروفودا وفي لي باج تاعي انستغرام اي فيسبوك. دونك هادو شحال نقول لكم كاع شغل تذكيره تلميح بروفوندور كيما نقولوا معارف ومعارف اخرى، دوطخ مكتسبات، دوطخ بريروكي، دوطخ بريزاكي باش تافونسي في الخدمه تاعك. ما تكونش ما تكونش فريمون زيرو في الخدمه تاعك، ما تقدرش فريمون تافونسي. داكور دونك نبداو بعفسه اسمها اوتور. هذاك شوفوا لوتور، الاوتور هذا واش معناتها اوتور؟ كاتب واحد يكتب كتاب، واحد يكتب نص، واحد يكتب مقاله، كل واحد واش يدير. داكور كاتب. دونك نروحو نهضروا على هذا لوتور. ريغاردي بيان اوتور ليكي محسوب كاتب. واش يدير لوتور هذا؟ il est un écrivain. اوكي c'est un écrivain. يقدر يكون un journaliste. اوكي يقدر يكون ان جورناليست، يقدر يكون تانيك ان تيموان، ويقدر يكون ان هيستوريان. داكور اوتور écrivain تقدر تقول يعني اوتور il peut être un écrivain في الباك،
un journaliste, un témoin et un historien. D'accord? Donc تقدروا تقولوا auteur c'est synonyme يعني c'est شرح تاع écrivain. شرح نورمال كنقول لك اعطيني الشرح تاع اوتور تقول لي écrivain. كنقول لك اعطيني الشرح تاع écrivain تقول لي auteur. C'est la même chose, c'est الشرح, c'est le synonyme. D'accord? Donc tout journaliste est un écrivain, tout témoin est un écrivain, tout historien est un écrivain. D'accord? Journaliste جاي من كلمه journal. Journal ça veut dire صحفي. واحد كتب في جورنال، كتب في ارتيكل، كتب ارتيكل وهضر عليه وحكى عليه وقال لكم فوالا واش كاين في هذاك لو تاكست، سموه جورناليست. تلقاو لا دات تاع لا بوبليكاسيون، وقتاش خرج هذاك لو جورنال ايتترا. داكور. تيموان ça veut dire شاهد، شاهد عيان، شاهد يحكي شهاده. وشنو هي هاد الشهاده؟ اسمها تيموانياج. تيموانياج هذه تلقاها في لو تكست هيستوريك بوكو بلوس، في النص التاريخي. وعلاش؟ باسكو هذا لو تيموان شاهد شاف وصرا باغ اكزومبل لامور، مثال خفيف، وصرا لامور تاع زابانا وراهو يحكي لك انت عليها اللي نحنا في 2020. هذا سي ان شاهد. واش راهو يحكي؟ سي ان تيموانياج. دونك لوتور est un témoin, il raconte un témoignage, d'accord? Il raconte un événement ou un fait historique déroulé au passé ou déroulé pendant la guerre de libération nationale contre le colonialisme français à nous, les lecteurs, en 2020. D'accord? Historien, c'est مؤرخ. واحد نتوما تقراو في استواغ جيو، واحد يقول لك كتب كتاب ومؤرخ ويحب يقرا على ليستواغ والتاريخ تاع الجزائر ويبدا يحكي لك على التاريخ تاع الجزائر ايتو. il peut être aussi un historien. Donc l'auteur هذا c'est un écrivain, il peut être un journaliste, un témoin, un historien. Donc هذا l'auteur l'équipe. Regardez l'auteur ندير لكم في ليشه هكاك حمراء بالحمر نسيني عليكم باش تبان لكم لبعيد. هذا l'auteur l'équipe يقدر يكون présent يعني plus présent. d'accord. يعني حاضر موجود في النص. يقدر يكون absent moins ناقص يعني غائب. d'accord. دونك هذا لوتور يقدر يكون بريزون يقدر يكون ابسون. واش معناتها بريزون؟ حاضر يا موجود، يكزيستي في التكست، تلقى لي موداليزاتور، تلقى الجو، تلقى بليزيور مارك تاع يبينوا لك بلي لوتور راه يكزيستي. دونك لوتور هذا يقدر يكون بريزون يقدر يكون حاضر. il est subjectif. subjectif هو حاضر هو بريزون. absent il est غائب راهو غائب il est objectif. وهنا تسمع كلمة objectivité، تجي كلمة objectivité et subjectivité de شكون؟ de l'auteur. d'accord. de l'auteur. point. donc l'objectivité جاية من كلمة objectif. subjectivité جاية من كلمة subjectif. donc l'auteur il peut être présent, il peut être حاضر, il peut être subjectif. donc c'est de la subjectivité اللي هي الذاتية تاع الكاتب. l'auteur il peut être moins, il peut être absent, il peut être غائب, il peut être objectif. donc c'est l'objectivité اللي هي الموضوعية، اللي هي الموضوعيه تاع الكاتب. ما راهو مع كشغل راهو سويسرا كشغل ما راني معاك راني يعني انا راني نقول واش كاين واش ما كاينش. هذا ما كان. دونك سي سا. دونك لوتور قلنا السينونيم تاعو سي اكريفان. يقدر يكون جورناليست يعني صحفي. شوف انت في لاسورس في المصدر تاع النص تلقى صحفي تبان لك كاين عندك مخ تخمم بيه تريبيري بيه تقرا بذكاء بانتيليجونس. دونك تقدر تريبيري اسكو لوتور هذاك راهو بريزون ولا ابسون ولا اكريفان ولا جورناليست. داكور. مع لا براتيك مع التدريب. دونك اكريفان جورناليست تيموان يعني شاهد عيان شهاده كيما حكيت لكم. هيستوريان مؤرخ. هذاك لوتور تاعك يقدر يكون بريزون حاضر سوبجيكتيف. دونك سوبجيكتيفيتي
absent غائب objectif donc objectivité de l'auteur. La question كيفاش تطيح في الباك نزيد نكون في ليش هكاك بالغوج باش تبان لكم مليح. La question كيفاش حطيح واش يقولوا لكم l'auteur هذاك l'auteur virgule est-il présent dans le texte. يقول لك justifie ta réponse ou votre réponse. Ta réponse. D'accord? Donc هذه هي الكيستيون اللي تعاود يقول لك مادام واش معناتها سوبجيكتيف واش معناتها اوبجيكتيف واش معناتها تيموان. دونك هذه هي واش معناتها لوتور اون جينيرال. هذه هي داكور ليكيب. هذه لا بروميير بارتي تاع لي كيستيون اللي راني نجاوب لكم عليها. سي تلميتها لكم في ملخص ميم با ما فيه والو. دوك انت دير بوز كابتوريها وعاود اكتب داكور باش تجيك سهله ومبسطه وما كاش عفسه. قد ما دير دي شيما ودير دي فلاش باش تفهم اكثر داكور تفهم خفيف طريف في الفرنسي. هذه لا بروميير بارتي تاع الاسئله تاعكم اللي تهضر وتتمحور على لوتور الكاتب تاع النص. دوكا نروحوا لو تكست هيستوريك. دونك في هذاك لو تكست هيستوريك دوك نفهمكم واش فيه واش ما فيهش. يعني درت لكم لوجيس يعني درت ايفور جبت لوجيس سبيسيال لي كيسيون تاع لي زيلا. الوغ ليكيب واش معناتها لو تكست هيستوريك وكيفاش يجي تو. دونك نكتب انا هنايا هكذا نكتب لو تكست هيستوريك. اوكي تكست هيستوريك وندير لكم هكذا وندير لكم دي فلاش دي شيما باش تفهموا واش معناتها لو تكست هيستوريك كيفاش يجي على من يهضر وشنو هما الكلمات المفتاحيه تاعو كيفاش نلقاه au bac. D'accord? Donc, le texte historique كيما فهمتها لكم ديجا جايه من كلمه histoire. واش معناتها histoire اللي كيف معناتها تاريخ. يقدر يكون تاريخ على تاع l'imprimerie, l'histoire de l'humanité, l'histoire de l'enseignement, l'histoire dans plusieurs domaines. D'accord? Mais le texte historique في الباك في le contexte algérien واش لي سوجي لي طاحوا من 2008 حتى 2019 يهضروا على الجزائر على لاجيري يهضروا على ديزات داكور. دونك تقولوا لي مادام هذه واقعه تاع الموافقات ولا تاع نو سي با سا جو سي با. الوغ ديزات دونك سي l'Algérie مع من دارت الغيره تاعها مع من دارت الحرب تاعها كونتر لا فرانس. انا ما نقولش لا فرانس نطلع شويه النيفو نقول لو كولونياليزم افير فرونسي ولا لا كولونيزاسيون داكور. هذه العفسه الفليشه الاولى. دونك l'Algérie دارت الغيره لا غير دو ليبراسيون ناسيونال دارت لا غير elle a fait la guerre. Elle s'est battue contre le colonialisme français pendant une période. يعني في وقت محدد pendant une période. هذيك لا بيريود وشنو تجيكم على شكل دي دات. واش معناتها دات تواريخ. تلقى 1954 تلقى 1830 par exemple تلقى 1900 par exemple 55 وصرا فيها etc. D'accord? Où la guerre elle s'est déroulée pendant une période dans un lieu يعني مكان espace وين soit l'Algérie اللي هي les 48 ولاية soit la France l'Europe. D'accord? donc يقول لك فتيمي من وصرا بجايه والصرا سيتيف واش صرا وبدا يحكي لك على والصرا لي بومب الافير لو رول دو لا فام لا برافور لو كوراج لي ماساكر لي بومب هادو كاع هادشي الحقل الدلالي والمفهومي تاع الكيرا تلقاها في لو تكست كوم ان مو كلي. على من يهضر تاني لو تكست هيستوريك ليكيب vous avez les événements يعني الاحداث les événements historiques. واش معناتها les événements historiques؟ احداث تاريخيه صارت في الثوره يعني في الثوره لاغير في الثوره.
دونك شكون لي بارتيسيبا شكون اللي شارك في الطوره هذه شاركوا دي مارتير شهداء شاركت لا فام يقول لك لو رول دو لا فام المرأة شاركوا لي مجاهدين دونك دي بيرسوناج هيستوريك دي بيرسوناج هيستوريك يعني شخصيات تاريخية داكوغ شخصيات تاريخية دونك كيما كابابل يهضر لك في هذاك لو تكست على لا غير والصرا باغ اكزومبل بزاف في لي 48 ولايه ويبدا يحكي لك ويشرح لك ويوصف لك هذيك لي ماساك والبؤس اي تو pendant la guerre de libération nationale كيما كابابل يعطي لك شخصيه تاريخيه ان بيرسوناج هيستوريك فاطمه نسومر زبانه فرحه عباس بليزيور بيرسوناج ويحكي لك على واش كيفاش داروا كيفاش حاربوا الاستعمار الكولونياليزم لي فرونسي et tout pendant la guerre de libération nationale pour avoir l'indépendance de notre beau pays qui est l'Algérie. D'accord? Donc هذه هي le texte historique les questions اللي كنت طرحوا عليهم الأسئلة وداخله معاها كما فهمتكم مقبل نزيد لكم في ليشا داخله معاها le témoignage. D'accord? واش معناتها témoin قلت لكم شاهد عيان témoignage سي شهادة. donc le témoin il raconte يعني يحكي il raconte un témoignage. Le témoin هذا raconte un témoignage. هذا le témoin il raconte un témoignage. D'accord? Voilà. دونك جو ريفيان قلت لكم هنايا وهضرت لكم على الاسئله قلت لكم قسمتهم لكم على 4 هنايا لوتور وجمعته واش فيه واش ما فيش لو تكست هيستوريك تاعك لا بروشين فيديو لا دوزيام بارتي الثاني تاع لا فيديو حيكون على لو تكست ارغيومونتاتيف وعلى لا برودكسيون اكريت الاسئله اللي طرحتوهم جمعتهم في شيما باش تفهموا كاع وهكاك تاتاكيو لي بوفي فريمون اتاكي لي كيسيون لي ريبونس لي سوجي تاع لو باك تاعكم باش تافونسي وتجيبوا اون ميور نوت ان فرونسي. نيزيتي با ليكيب à poser vos questions sous forme de commentaires aussi باش نقراهم. تلقاوني في لاباج انستغرام بروفودا في لاشين يوتيوب بروفودا في لاباج فيسبوك لي زاتاوا وربي يوفقكم خاوتي.